كده وطريق كده. هاخد الطريق اللي قدامي. الزرع هنا مش معقول. الشارع ده سد برضه. المنطقة اللي أنا ساكنة فيها في قصر جنبها، أحد القصور التاريخية. سول فيها كذا قصر من القصور القديمة، بس لسه ما عملتش بحث في الموضوع ده. فالقصر اللي قريب مني ده أنا معرفش هو قصر ايه بالظبط، بس عديت عليه أول امبارح لما اتمشيت، عملت اللفة بتاعة البلوك اللي قلتلكوا عليها دي. المفروض الشارع اللي أنا ماشية فيه اللي هو الرئيسي اللي احنا هنطلع عليه دلوقتي ده بيطلع على الشارع اللي فيه القصر. أوري إنهنك، شايفين اليافطة الزرق اللي قدامي ده بنك أوري، أحد أهم البنوك اللي موجودة هنا. موضوع الإشارات هنا طبعا يعني أكيد تقدروا تستنتجوا أنا هقول إيه. الإشارة بتاعة المشاة لما تبقى حمراء حتى لو الشارع فاضي ومفيش عربيات بيفضلوا واقفين برضه. بس امبارح بعد ما استغربت انهم طبعا فضلوا واقفين مع ان مفيش عربيات، لما الإشارة طولت فضلت حمراء وفضل الشارع فاضي لمدة ومفيش عربيات ولا جاية من بعيد حتى، بدأوا يعدوا والإشارة حمراء. أنا أساسا كنت هعدي من الأول طبعا لما لقيت الشارع فاضي، بس لما لقيت الناس واقفين جنبي يعني قلت خليني مع الجماعة. شايفين الزرع الصغير ده؟ ممكن يكون المبنى ده ليه علاقة بالقصر أو وراه أو حاجة، مش عارفة. معلش عشان المعلومات اللي بديها لكم مش دقيقة، لأن زي ما قلت لكم لسه ما عملتش بحث للمنطقة، بس يعني أديني بستكشف. واحد أجنبي أهو. امبارح لما شفت واحد أو اتنين أجانب وأنا ماشية، أول ما شفتهم كنت عايزة أقول يا تحيا مصر، تحيا مصر ازاي يعني، هم ملوش علاقة بالأجانب، بس علشان كل اللي حواليا كوريين. أول ما لقيت حد أجنبي حسيت إن إيه ده، حد من الناس اللي أنا متعودة عليهم، يعني كأن الأجانب من جنسيات تانية غير الكوري أعرفهم على طول. الموتوسيكلات هنا في كوريا كتير جدا، مش بس بيستخدموها كمواصلة عادية، الدليفري كتير جدا. وفي خدمة عندهم هنا معرفش إذا كانت موجودة في مكان تاني ولا لأ، دليفري، بس مش الدليفري اللي احنا واخدين عليه اللي هو بتاع مطعم يعمل لك دليفري، لأ. دليفري ده يعني حد بيتصل بخدمة ويقول لهم أنا مثلا نسيت حاجة في المكان الفلاني، يروحوا يجيبوها له، أو مثلا عندي حاجة عايزة أوصلها لحد أو مكان معين يجي يستلموها منه ويروح يوصلوها له. حاجة يعني علشان إيه، تعتبر زي حد بيساعدك يعمل لك مشاوير من غير ما انت تضيع وقت او تتعب نفسك لو مشغول او كده. بصوا اليافطة الصغيرة الصفرا دي بودونغ سان. بودونغ سان دي يعني مكتب زي سمسار عقاري، منتشرة جدا برضو هنا. اعتقد برضو ما فيش شارع مش هيبقى فيه
واحد او اتنين اكتر يعني. في شارع جانبي اهو، بس انا مش هدخل بقى لاني قربت من الشارع الرئيسي وعايزه اوريه لكم. الناس هنا على فكره بتمشي بشماسي على طول، مش بس عشان في الصيف وفي مطر على طول، عشان الشمس كمان يعني بيمشوا بشمسيه عشان تحميهم من الشمس. المحلات هنا كلها ايا كان نوعها هي بتبيع ايه، منتج او خدمه، دايما تلاقوا حملات الدعايه بتاعتها اللي عاملها ممثل او ممثله مشهوره جدا. يعني اي ممثل او ممثله تلاقوا عمل مسلسل ونجح جدا، على طول حد ياخدوا يعملوا حمله الدعايه بتاعته. فطول ما احنا ماشيين هتلاقوا مثلا فرق موسيقيه صورها محطوطه على محلات. الشمس بدات تبقى قويه، جو كده صعب. اعتقد ان انا هلف واروح الكوش تل احسن. غير موضوع الموتوسيكلات، العجل هنا برضو منتشر جدا، ومش بس الشباب بيركبوه، في كبار كمان بيركبوه. في طريقة معينة مبادرة جامعة عملتها، بس مش فاكرة يعني القصة ايه بالظبط. يعتبر يعني العجل بيتأجر بطريقة إلكترونية، بيبقى فيه كده في أماكن معينة في الشوارع الرئيسية مجموعة عجل محطوطة، وعن طريق ابليكيشن بينزل على الموبايل، بتدفعوا تأجير، قيمة تأجير يوم، ويتبعت لك على من خلال الابليكيشن اللي على الموبايل ده باسورد علشان تقدر تفك القفل بتاع العجلة وتاخدها للمدة المحددة. تقريبا بيبقى التأجير باليوم. لسه عايزة اعرف تفاصيلها واجربها فيه بإذن الله. بصوا المحل ده، شايفين انه موجود في الفاترينا ده، اسمه هانبوك. ده الزي التقليدي في كوريا، هانبوك. طبعا حاجة تاريخية، بس لسه بيتلبس لحد النهاردة في المناسبات الرسمية. يعني مثلا الفرح، حفلات الزفاف، أم العريس وأم العروسة بيلبسوا هانبوك، وإخواته اللي هي الشخصيات القريبة قوي من العريس والعروسة يعني. هانا انهينج ده بنك هانا، برضو احد البنوك المشهوره في كوريا غير اللي انا قلته لكم. هو في حوالي 3 بنوك فروعهم منتشره قوي في كوريا. هغير الفيديو تغيير يعني شويه، خليكم تشوفوا الشارع من ورايا. بصوا الحوض اللي ورايا ده محل سمك. هو الحوض فاضي دلوقتي، بس عادة محلات الأسماك هنا بيبقى عندها أحواض زي دي علشان تحط فيها السمك يفضل صاحي، لما الحد يجي يشتري يعني يلاقيه لسه صاحي يبقى عليه إقبال أكتر.
الشارع لذيذ كده وهو هادي عن امبارح. في شوارع لاحظت فيها ان على الرصيف جزء مخصص للدراجات بس لسه ما لاحظتهاش بقى، هل هي في شوارع رئيسية في اماكن معينة بس ولا ايه؟ ده مجمع عمارات اسمه انام. سامسونج على فكرة هنا ليه مجمعات عمارات كتير. يعني سامسونج احنا عارفينها بتشتغل الكترونيات بس، لكن هنا بتشتغل كونستراكشن، بنى وتشييد وكده. يعني ممكن تلاقوا في مجمعات عمارات مكتوب عليها سامسونج. احلى حاجة هنا كمان بقى اكيد يعني باريس باجيت. دي سلسلة محلات منتشرة قوي، مخبوزات. انا عايزة اتمشى اكتر من كده بس الجو صعب فعلا. في الدرجات اللي قلتلكوا عليها ايه، يا رب تكون باينه كده. شايفين في شاشه الكترونيه على الدراجه من قدام، دي تقريبا بقى اللي بتستخدمها عشان تدخل فيها البيميل الباسورد اللي جاتلك على الابليكيشن. انا لسه عايزه اتمشى شويه، بس هو انا دلوقتي على ناصيه الشارع اللي انا ساكنه فيه. هقلب الكاميرا شويه.